مساء النور خوتي المغاربه، نتمنى تكونوا على خير وبخير داخل المغرب وخارجه. موريتانيا كتستقبل واحد الرسالة وكتلقى من خلال الرئيس ديالها واحد الرسالة على حسب ما سموها الاعلام ديالهم هما من فخامة الرئيس ديال بوليزاريو. فخامة الرئيس كتعني دوله، كتعني يعني بلد قائم بذاته، كتعني كتعني كتعني، وفيها هذه كلها رسائل للنظام المغربي. ولكن النظام المغربي ما باغيش يدخل معكم في هذه المعاطيه هذه، لان النظام المغربي عارف اصلا شي حاجة سميتها موريتانيا ما كايناش، باش نكونوا متفقين. وحتى التسمية ديال موريتانيا راه جاية من المغرب، ما جاتش من موريتانيا، يعني شي حاجة سميتها موريتانيا ما كايناش. حتى ديك الحدود اللي كنهضروا عليها هاد الايامات وكنهضروا على الصحراء الشرقية المغربية وكنقسموا بالمسطره من التحت، راه ما كاينش شي حدود كتقسم بالمسطره، راه كاينه حدود هابطة حتى لتحت شاده موريتانيا كاملة. راه الناس من السنغال كانوا كيبايعوا مالي، كانوا كيبايعوا سلطان المغرب. وبالتالي الاخوة الموريتانيين، واخا يسخن عليكم شوية راس هاد الايامات وتنغزكم شوية ماماكم فرنسا تا نتوما وتقول لكم لا، حاصروا، تساندوا، عاونوا، عاونوا شويه، ديروا يدكم مع يد التوانسة والجزائريين وبينوا المغرب بانكم راكم حاصرينه، بان تا راه غير تخربيق هذاك الشيء. وراه هذيك الشوكة اللي دخلت ديال المغرب داخلاكم هنا راه غتخرج من هنا، راه ما غتديو منه لا حق لا باطل المغرب، لان هذا التاريخ كيقول هذا الشيء، واللي عنده التاريخ ما عنده علاش يخاف. لاكوست نات حتى هي قالت شنو ما شنو، راه نستفز المغرب والمغاربة ونقطع الخريطة ديال المغرب في النص. راهي كتخربقوا، لان انت ماركة تجارية. اليوم درتي هاد الخطوة الغير محسوبة، راه كتضري غير راسك، لان المغاربة يعدون بالالاف وبالملايين في العالم اللي كيشريو هاد المواد ديالكم وهاد السلعة ديالكم. كانت تيشيرتات، كانت سراول، كانت صبابط، كانت شنو ما بغيتو تسميو داكشي اللي بغيتو تكون اللي كديروه من الملابس. وبالتالي راه نتوما اللي خاسرين، ماشي المغاربة اللي خاسرين، لان الصحراء راه في المغرب والمغاربة راهم في الصحراء ديالهم. ولكن نتوما حيدتوا واحد العدد كبير من الزبائن ديالكم بالملايين، ما غاديش يبقى يشري هذيك السلعة ديالكم. حتى خوتي اللي كينوضوا كيقطعوا، مزيان مزيان تعبروا على المقاطعة ديالكم لاكوست، ولكن غادي يكون احسن واهم انكم ما تمشيوش للمحلات التجارية وما تصوروش ديك la marque، ما تصوروش مع ديك la marque، وما تقتنيوش الملابس ديالها نهائيا. وغادي تشوفوا بانهم ماشي غادي يردوا، غادي يحيدوا الخط، غادي يزيدوا حتى الجزائر ويزيدوا حتى موريتانيا، لان قضية فيها الفلوس، فلوس فلوس. المغرب ديما في بلادو. السلام عليكم وليلة سعيدة لكل المغاربة فين ما كانوا.